ايه المفاجأة الكبيرة دي والحلويات دي؟ ازيك يا امام، عامل ايه؟ الحمد لله يا هيما، انت جاي عايز تلعب في الاهلي ولا ها؟ ايوه يا اسطى، انا زهقت من النادي، عايز اخد بطولات والعب في كاس العالم للانديه مع الواد فينيسيوس والواد امبابي واعمل اعلانات زي مو صلاح. ايوه بقى يا اسطى، شكلها هتلعب وهتحلو. اقول لك على حاجة، انت جيت في ملعبي. مش فاهم تقصد ايه؟ اعمل زي ما انا عملت بالظبط، قول لهم انك طالع تحترف في الدنمارك زي ما انا ما عملت، وبعدها تيجي الاهلي. انا معايا رقم الراجل بتاع الدنمارك، هيظبط لك الموضوع ما تقلقش. والراجل بتاع الدنمارك ده نظامه ايه؟ نظامه كوبري يا اسطى، افهم بقى عشان تيجي معانا زي كهربا. جاي لك يا امام، جاي لك يا اهلي، جاي لك يا فينيسيوس، وجاي لك يا امبابي، جاي لك يا كاس العالم يا انديه. بقى اكيد الواد ابراهيم عايز يروح الاهلي ويسيب النادي. لا لا لا، ده انا لازم اقول للكابتن ممدوح فورا. ها. بقى دي اخرتها ياض، عايز تعمل النادي كوبري بعد ما النادي هدك من الدرجة التالتة ولعبك وشهرك، عايز تعمل له كوبري وتروح الاهلي؟ هو ايه اللي حصل يا ريس؟ ايه اللي حصل؟ ايه اللي حصل؟ ما انا بلعب معاك اهو. اللي شافك قال لي وقال انك تروح تتفق مع الاهلي عشان تعمل له كوبري وترجع تمضي مع الاهلي. ده يا ريس انا كنت رايح اقطع تذاكر كاس العالم للانديه عشان اتفرج على بعض الماتشات. ماتشات برضو بقى كده؟ الملعب ده بقى مش هتشوفه تاني وهتفضل خارج القايمة. ليه كده يا ريس؟ ليه كده يا ريس؟ اديني بس فرصه، اديني بس فرصه اثبت لك ان الكلام غلط. من بكرة مش هتشوف مرتبك، وهعمل معاك زي ما المستشار ما عمل مع لعيبة الزمالك، هخليك تصحى كل يوم الصبح الساعة 6 بدري، تصحى تسيق النادي من أوله لآخره وتلم الشرابات والكور عشان ترجع لعقلك. هتعمل ايه فيا تاني اكتر من انك ما كتفني وتغير هدوم في الجو الساقع ده؟ حرام عليك، حرام عليك. من بكرة مش هتشوف الملعب تاني لغاية لما مستواك يهبط، وساعتها محدش هيهتم بيه وهترجع تاني تلعب في نادي الدرجة التالتة اللي احنا جايبينك منه. ها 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 ها, ها. لا.